اطيب ريزو راح تسووه. انا متاكد هاي طريقه الريزو اذا جربتوها راح يطلع عندكم اطيب من اي مطعم تاكلون يمه. اول شي راح نجيب الصدر ونقطعه بهاي الطريقة. الصدر الواحد راح نسويه 4 قطع. راح اخليهن بكاسه واضيف عليهن على نص خاشوقه كل من الكزبره والكاري والبصل والثوم، ربع خاشوقه هيل مطحون و3/4 خاشوقه بابريكا والملح، ورش عليهن شوية شطه وكوب حليب. راح اخلطهن واعيفهن ساعتين يتخمرن. هسه راح نسوي التمن. بقدرية راح اخلي زيت وبصل و3 فصوص ثوم مفرومات ناعم وعودين دارسين و5 حبات هيل ونص خاشوقه فلفل اسود، خاشوقه كبيرة كركم، ونص كيلو تمن منقوع، واخلي عليه مكعب واحد من الماجي، وبعدها راح اضيف عليه مي وملحه وحركه شوية، وراح اغطيه واتركه لين يستوي. وحتى نسوي طحين القرمشه راح اخلي كوبين طحين، خاشوقتين نشا، ونص خاشوقه بيكنج باودر، والبهارات راح اخلي ثوم وماجي وبصل وزنجبيل وملح وكزبره وفلفل ابيض. بعدها نخلط المكونات. وحتى اجهز الصلصه راح احتاج نص كوب من المايونيز، راح اخلي عليه خاشوقتين كاتشب وشطه حسب الرغبة، وخاشوقه خردل وخاشوقه عسل.